السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط، وعودة أخرى إلى الحرب الروسية الأوكرانية، وتحديدا إلى جبهات إقليم الدونباس، الجبهات الشرقية. وضمن هذه الجبهات نتكلم عن جبهات دونيسك هذه المقاطعة الثانية بعد لوغانسك. ونتكلم عن إحدى جبهات دونيسك وهي جبهة سيفيركس. جبهة سيفيركس هي مدينة مهمة جدا تقع إلى شمال مدينة باخموت، وأيضا إلى الشرق مدينة كراماتورسك. بعد أن سيطرت القوات الروسية على مدينة ليسانسك حاولت أن تقترب إلى مدينة سيفيركس من الشمال ومن الشرق، إلا أنها خلال أكثر من شهر وهي تحاول اقتراب من هذه مدينة سيفيركس، إلا أن القوات الروسية لم تتمكن من الوصول إلى هذه المدينة بسبب الدفاعات القوية التي أقامتها القوات الأوكرانية حول هذه المدينة. أولا الخبر نأخذه عن موقع liveyomap.com، يقول في اتجاه كراماتورسك أو الجبهات المؤدية نحو كراماتورسك، وهي أكبر مدينة تقع في شمال مقاطعة دونيسك. القوات الروسية تقوم بقصف مدفعي وجوي عنيف، وخاصة تجاه منطقة سبرينا ومدينة إيفانو داريفكا. مدينة إيفانو داريفكا هي التي تقع إلى الجنوب الشرقي من مدينة سيفيركس، لذلك تحاول القوات الروسية أن تحيط هذه أو الوصول إلى هذه المدينة من أجل إحاطة مدينة سيفيركس من الناحية الجنوبية. بعد هذا القصف المدفعي أيضا الخبر من نفس الموقع يقول أن القوات الروسية حاولت أن تتقدم تجاه مدينة إيفانو داريفكا وفازيليا تجاه ياكوليفكا، وهاتين المدينتين تقعان كما قلنا شمال مدينة باخموت وجنوب مدينة سيفيركس، وهو على الطريق المؤدي ما بين هاتين المدينتين المهمتين، وسنلاحظ ذلك من خلال الخرائط لكي نفهم ما الذي يجري في جبهة سيفيركس. أولا موقع مدينة سيفيركس، هذه هي جبهة سيفيركس، وهي الجبهة التي تقع ما بين مدينة ليسانسك التي سيطرت عليها القوات الروسية قبل أكثر من شهر، وبين مدينة سلوفيانسك وكراماتورسك. إذن هذه النقطة الوسطية التي تربط ما بين هذه المدن الثلاث المهمة التي تقع شمال مقاطعة دونيسك. الآن الاشتباكات تدور إلى شرقها وجنوبها من أجل الوصول إلى باخموت، وكذلك الاقتراب من مدينة كراماتورسك. إذن القوات الروسية كما قلنا تحاول أن تقترب شمال باخموت وتحديدا تجاه مدينة سيفيركس من أجل الوصول إلى المدينة المهمة مدينة كراماتورسك، وهجماتها كما هو مبين إلى الشمال من باخموت وإلى جنوبها من أجل الاقتراب من كراماتورسك. هذه هي مدينة باخموت، وهذه هي مكان أو موقع مدينة سيفيركس، وهو تقع على الطرق المؤدية والطريق المهم الذي يؤدي مباشرة نحو مدينة باخموت وأيضا نحو مدينة كراماتورسك المدينة المهمة. في الساعات الماضية وبعد قصف مدفعي عنيف من قبل القوات الروسية، تتقدم القوات الروسية من مدينة سبرينا نحو مدينة أو قرية إيفانو داريفكا، وفعلا اقتربت القوات الروسية كثيرا من هذه المدينة، إلا أنها لم تتمكن من السيطرة عليها كاملة. ويبدو واضحا أن القوات الروسية غايتها هي الوصول إلى الطريق الرابط ما بين سيفيركس وباخموت. هذا هو الطريق المهم تريد أن تصله القوات الروسية، أو على الأقل تقترب من مدينة فييمكا وبعد ذلك مدينة أو قرية زفانيفكا من أجل الوصول إلى هذا الطريق الذي يربط سيفيركس مع مدينة باخموت. وقد تكون غايتها كما قلنا بعد السيطرة على إيفانو داريفكا هي قطع هذا الطريق المهم، وبذلك تكون الخطوة المتوقعة المقبلة للقوات الروسية هي الاقتراب من هذا الطريق من خلال الهجوم سواء من الشمال أو من جنوب باخموت، وبالتالي الاقتراب أكثر نحو مدينة كراماتورسك. إذن هذه هي غاية القوات الروسية في جبهات شمال دونيسك، السيطرة على
باخموت أو أرتموفسك، وبعد ذلك الاقتراب من مدينة كراماتورسك المدينة الحيوية والمهمة التي تتوسط شمال مقاطعة دونيتسك. وبعد ذلك من الممكن أن تتقدم نحو الحدود الإدارية لمقاطعة دونيتسك مع مقاطعة دنيبرو بتروفسك. هل ستتمكن القوات الروسية؟ أنا أعتقد أنها سوف لن تتمكن خلال الأسابيع المقبلة، وعلى الأقل تحتاج إلى 2 إلى 3 أشهر على ضوء هذه التقدمات البطيئة جدا التي تقوم بها القوات الروسية في هذه الجبهات، وكأنها دخلت حرب استنزاف ضد مواقع دفاعية مهيئة جيدا بشكل جيد من قبل القوات الأوكرانية. لذلك فإن عملية سيطرتها على كامل مقاطعة دونيتسك قد تتطلب أكثر من شهر، وقد تصل إلى 2 أو 3 أشهر. إذن هذا الذي جرى خلال الساعات الماضية في جبهات شمال مقاطعة دونيتسك، وتحديدا جبهة سيفريكس أو ما بين سيفريكس وباخموت وكراماتورسك ضمن هذا المثلث في شمال دونيتسك. في الختام لا تنسوا دعمكم للقناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحرب الروسية الأوكرانية من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.